السلام عليكم الاخوان، مرحبا بكم. جبنا لكم اليوم احسن طاقم بالنسبة للناس العشاق ديال العود وديال الند والمبخره. هاد الطاقم كيتكون من 8 ديال القطع اللي زوينين وضروريين في الدار بالنسبة للناس اللي كتحب العود. اول قطعه اللي هي هاد معمول سعودي، بخور واعر خطير، بزاف ديال الناس كيعرفوه. وعندنا مبخره زاج انيقه، عندنا chalumeau اللي كنشعلو به الفخر spécial، وعندنا فاخر spécial اللي كيتكون من 10 القطع VIP اللي كيشعل حتى كيبقى فيه غير الرماد، يعني شي حاجة qualité. وعندنا مسك ابيض، الناس اللي كتعشق المسك، مسك ابيض الطرف ديال المسك ديال باكستان. وعندنا مسك باكستان اللي سائل ديال الدهين رجال ونساء. وعندنا 40 غرام سرغينه. وعندنا الند اللي رائع جدا ديال العنبر، كتكون فيه 18 قطعه لداخل. وهاد الطاقم كله اللي كتشوفوا بثمن جد مناسب، غير 190 درهم، والتوصيل مجانا فيما كنتي في المغرب.